على أنغام موسيقى نمبر 1 في بورتو مارينا وبغناء الجماهير مع محمد رمضان لإحدى أغانيه، انفجرت إحدى الألعاب النارية وأحدثت أصوات مدوية رعبت الجميع إلا حسام حسن اللي احتضن أنبوبة الغاز وجرى بيها بعيد لتغتال شبابه، ولكنه قبل أن يفارق الحياة نجح في إنقاذ الآلاف من الموت. فخرج رمضان بتصريح خطير قال دي محاولة اغتيال مدبرة ليا، ولكنه سريعا رجع في كلامه وقال ده مجرد حادث انفجار. وقد عاب عليه الكثير من الناس عندما نشر أحدث أغانيه في نفس ليلة الانفجار وقبل أن يدفن حسام اللي ضحى بحياته وأنقذ جماهير الفنان محمد رمضان. ولكن الفنان رد على المعاتبين وقال بالله عليكم بلاش مزايدات، ده تعاقد مع شركة أجنبية وما أقدرش منزلش الأغنية في ميعادها، محدش بيحب بلده ولا رجالته ولا جمهوره قدي. وقبل أنا ما أقول لكم سلام عايز أسألكم سؤال، هل أنتم موافقين الفنان على أن الالتزام مع الأجانب أبدى من واجب العزاء ومرافقة حسام لمسواه الأخير؟ مستني رأيكم في التعليقات وسلام.